السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نبداو واحد السلسلة ديال لي فيديو اللي خاصين بلا ريبرودكسيون دي بلانت وبالضبط عند لي زونجيوسبيرم. دونك هذا الفيديو هو خاص للطلبة سواء ديال النيفو اللي هو الاعدادي او لا خاص حتى بالطلبة ديال الجامعة بالضبط. لا سيمستر نيميرو 1 اللي كيقراو لا بيولوجي فيجيتال، وخاص عاوتاني حتى بالناس اللي كيقراو لا فلوريستيك يعني لي فلور عند لي بلانت. اذا على بركه الله، دونك هذا الكور كيف ما قلنا غادي نتكلموا فيه على لا ريبرودكسيون سيكسويي دي بلانت ا فلور اللي هما لي زانجيوسبيرم. دونك عندنا دي بروبليماتيك نحاولوا نجاوبوا عليها في هذه السلسله ديال لي فيديو. اول حاجه غادي نعرفوا هي كومون سو ريبرودوير لي زانجيوسبيرم. تاني حاجة غنعرفو كيل سون لي زورغان كي انترفيان لور دو لا ريبرودكسيون، يعني غنعرفو شنو هما الأعضاء اللي كيتدخلو منين لا بلانت كتبغي دير التكاثر أو التوالد. تالت حاجة غنعرفو كومون سو فورم لي غاميت مال اي لي غاميت فيميل شي لي زانجيوسبيرم، غنشوفو بمعنى كيفاش كيتم إنتاج الأمشاج الذكورية والأمشاج لا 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 الأنثوية. من بعد غادي نعرفو او اي كومون سو في لا فيكونداسيون شي لي بلانت ا فلور، يعني فين وكيفاش كيكون الاخصاب عند لي بلانت ا فلور اللي هما كنقولوا عليهم لي زانجيوسبيرم. من بعد غادي نتكلموا على كيل سون لي ميكانيزم كي كوندوي دو لا فلور ا لا غرين اي لو فروي، بمعنى شنو هما المسائل اللي كيخليو الورده تحول لان فروي الفاكهه مع لي غرين اكسيتيرا. دونك واخر حاجه غنشوفو هي كومون لي غرين جيرم افان دابوتير اون نوفيل بلانت، يعني ملي عندما يتم انتاج البذور كيفاش هاد البذور كيتم الانبات ديالها باش تعطينا نبته جديده. اذا على بركه الله، اول حاجه غنعرفو دي جينيراليتي على لي زانجيوسبيرم. دونك لي زانجيوسبيرم هما مجموعه من النباتات اللي الكاركتيرستيك ديالهم هو الوجود ديال الورود، عندهم الورود. Les angiospermes, donc parmi les autres généralités, les angiospermes sont des plantes à graines enfermées dans une cavité close اللي كتسمى ovaire. بمعنى كاع les plantes اللي كيدخلوا في الكلاس ديال les angiospermes ce sont des plantes à graines، يعني عندهم البذور. هاد البذور هادو تيكونوا مخبيين في واحد لا كافيتي، واحد الصاك كيحمي هاد لا غرين كتسمى شنو هو هاد الصاك كيتسمى لوفير. اي بلانت ما عندهاش هاد الكاركتيرستيك هذا، يعني ما عندهاش دي غرين اولا ما عندهاش هاد الكافيتي هاد الجويف اللي كيتسمى لوفير، دونك ما كيدخلوش في الجروب ديال لي زانجيوسبيرم. Donc, parmi les autres généralités, donc, les angiospermes présentant une grande variété biologique comprenant من 200,000 حتى ل 250,000 اسبيس، بمعنى هذا الجروب راه كبير بزاف وفيه من 200,000 حتى ل 250,000 نوع ديال النباتات كنقولوا عليهم دي زانجيوسبيرم. Ils ont un caractéristique typique اللي هي لا دوبل فيكونداسيون. عقلوا مزيان على هاد لا دوبل دي فيكونداسيون، هي اللي كتعرف ليا بزاف لي زانجيوسبيرم. غنشوفوا من بعد شنو هي لا دوبل فيكونداسيون. المهم بغيتكم تعقلوا عليها. مثلا منين كنقولوا لي بلانت راه الرمز ديال لي زانجيوسبيرم من بين الرموز اللي كتميزهم هي هاد لا دوبل فيكونداسيون، يعني الاخصاب الثنائي. غنشوفوا من بعد شنو كيعني. La classification des angiospermes est basée sur le type des organes reproducteurs اللي هما لي فلور. بمعنى اش؟ مثلا حنا الانسان كنبغيو نكلاسيو الانسان، نقدروا نكلاسيو على حساب العمر، نقدروا نكلاسيو على حساب الانثى والذكور. لي زانجيوسبرم هاد لي بلانت هادو اللي عندهم لي فلور، هادوك لي فلور ديالهم كنبازيو على هادوك لي فلور باش نديروا لا كلاسيفيكاسيون ديالهم. اذا كل بلانت على حساب الورده اللي عندها كنقدر نقول راه هاد لا بلانت كتنتمي لي زانجيوسبيرم او بالضبط لهاد المجموعه، حيت لي زانجيوسبيرم كما قلنا فيها بزاف ديال لي بلانت، وهاد لي بلانت واخا هما كينتميو لنفس الجروب كنقدروا نزيدوا نقسموهم، نقدروا نزيدوا نفرقوهم على حساب مجموعات. وشنو كان علاش كنبازيو باش نقسموهم؟ كنبازيو على الورود. علاش؟ حيت الورود عندهم اون بيوديفرسيتي، عندنا واحد التنوع في الاشكال ديال هاد الورود. دونك لا بيوديفرسيتي دي بلانت ا فلور. كيفاش لا بيوديفرسيتي ديال لي بلانت ا فلور؟ يعني التنوع الطبيعي ديال لي بلانت ا فلور. Les fleurs des angiospermes présentent une grande variation à plusieurs niveaux.
اذا بما انني انا هاد لي زانجيوسبيرم غنقدر نقسمهم على حساب لي فلور. دونك لي فلور راه عندي اون فارياسيون ديال هاد لي فلور ا بليزيور نيفو. عندي هاد لي فلور ما كيتشابهوش بمجموعه من المعطيات. من بين هاد المعطيات غادي نشوفو او نيفو دو لا كولور. نقدر نلقى اللون الابيض مثلا عند لامونديي، البنفسجي عند لافوند، نقدر نلقى لورانج عند لارغيمون. دونك كيف ما كتشوفوا هنا دابا هادو سو سون ديفيرونت بلانت كينتاميو لي زانجيوسبيرم، ولكن على حساب الالوان ديال لي فلور قدرت نقدر نقسمهم، نقدر نعزل هادو بوحدهم وهادو بوحدهم اكسيتيرا. وماشي غير على حساب الالوان، نقدر نكلاسي لي زانجيوسبيرم على حساب لورغانيزاسيون دي بيس فلورال. ان شاء الله في الفيديو الثاني غنتعرفوا على شنو هي لا فلور والمكونات ديالها. وهاد المكونات ديال هاد لي فلور عندهم اورغانيزاسيون ديفيرون. شوفوا سبحان الله العظيم، هاد ثلاثه ديال الانواع، شوفوا الاشكال لورغانيزاسيون، يعني التوزيع ديال هاد المكونات الوردة تختلف من نبتة إلى أخرى. دونك على حساب عاوتاني لا ستركتور كنقدر نقسم لي زانجيوسبيرم. دونك عاوتاني نقدر نقسمهم على حساب لا ديسبوزيسيون دي فلور. شنو هي لا ديسبوزيسيون دي فلور؟ مثلا كيف ما كتشوفوا في هاد الصورة، عمود واحد فيه بزاف ديال لي فلور كنسميهم دي فلور غروبي اون انفلوريسونس. يعني كاينين دي بلانت اللي الورود ديالها كيتجمعوا في غصن واحد، كيتسمى هذاك الغصن كامل كيتسمى انفلوريسونس. وكاينين دي بلانت اللي عندهم اون سول فلور، يعني غصن واحد فيه ورده وحده. دونك كيتسموا دي فلور ايزولي. يقدروا يكونوا تيرمينال، يقدروا يكونوا لاتيرال. شنو هي تيرمينال؟ يعني الغصن في الاخر ديال الغصن كتلقى ورده، اولا تيكون عندك الغصن وفي الجناب ديال الغصن، يعني على اليمين ديالها ولا على اليسار ديالها خارجه ورده. دونك هنا عطيتكم فكره عامه على التنوع ديال هاد لي زانجيوسبيرم على حساباش، على حساب لي فلور ديالهم. في الفيديو الثاني ان شاء الله غنتكلموا على المكونات ديال الورده. شكرا على المتابعه والى اللقاء.